سلام بنات، صباح الخير عليكم. جبرتوني غنعدل بونبونات كيكس وغادي نشاركو معاكم. ما اسهل ما كان. عملت هنا، عملت كيكس كحال الكيك حتى هذا، يعني اي كيكس تكون عندكم ما كنحتاجوهش يبرد لا غادي تسيبوه، غادي كما كيقولوا النصارى reciclarlo، يعني تعدل به اي حاجه، به بونبونات باش ما بغيتي. ما اسهل، واخا فيه الشوكولات ديالو، واخا فيه الشوكولات وكل شيء. عدلو نشوفوا المقادير وراها. هانتوما هكا ملي طحناه هيدا غبرة غبرة غبره. واذا قلت واش عندنا هيدا، عندي هنايا هادي كان كحيحان واحد قهوي، يعني خلطتهم. دابا انا سباق لي جربت هادو، ما باقي جربتهم في الاول، علاش بغيت نشارك معكم. يعني اسهل مكان ونفطور العيال كيعجبهم. بغيتو ساعتك ملي كيرجع بحال العجينه كنعملو، انا نعمل queso غنعمل. Ahora van a ver بنات، ها العجينه. شفتوا كيكس كيف كيرجع؟ مثلا كيكس د ما كيكس، اسمحوا لي، كيكس د ماريا ولا كيكس de príncipe اللي كيكون فيه الشوكولات، ضروري واخا هادوك هرسوه، واخا الشوكولات ديالو كلشي طحنوه مزيان وعملوا. عملت له هنا، يمكن لكم تعدلوا اي queso ديالكم. عملت له، انا عملت له هذا queso، هذا queso de هذا queso de marca de كوبيرا وصافي. هي كتجي لذيذة بال marca queso فيلادلفيا، ما بقاليش، عدلتو queso de كوبيرا. المهم دابا غادي نعمل غنكورم هيدا و غتقول له حي فران، لا، غنزولو فران، نزولو فران، يعني congelador، nevera. غادي نحشيو هذا في congelador، يعني غنكوروهم كاملين، غنحشيوهم congelador. انا ما شوية وصافي، بغيت نشاركو معكم حيتاش مزيون صراحه، والعيال كيعجبهم هاد. ودابا مثلا خصكم العيال يكون معكم في الدار وتوريو لهم، يعاونوكم يكونوا معكم ال bola، فهمتوا بنات؟ المهم زعما غزال الله، انا جربته ماشي اول مره، شي جوج الخطرات. كاين هدايا انا عدلته اليوم ب queso، ديك النهار مرة اخرى عدلته ب plátano، كيجي غزال بثلاثة plátanos كيكس عاود. المهم اسهل ما حاجة في ال bombones هادو. المهم بنات، ها ال bombones ديالنا انا عملتهم هنا، جاوني، انا قلت انا شويه، جات لي 23 حبه في الحقيقة الله. وشنو خرج لي عندي؟ كنت عامله جوج paquets كيك صغارين، ديك صغارين ديال العيال، حيت بنتي كتشري كيكس ديك الشوكولات و كتخليه، يعني كلات وحده كتخليهم تما يبقاو. شحال مرات كنت كنسيب، حق الله شحال مرات كنت كان كيس كيبرد كنت كنسيبو، حتى واحد شفت واحد الطريقة يمكن لك تعمل بكيكس tarta de queso، تعمل بكل شيء. انا رجعت كيعجبني نعمل tarta de queso بكيكس، ما اسهل. بالنسبة قلت لك خرجت 23 حبه هنايا، هذه سيليكونه ها هما. ودائما الكاعر ما نعدلوش كيكس هاد ال bombones، ما نعدلوش على البلاطو، على الكاعر ديال الفران باش ما كيلصقش، ملي كتزلج دغيا خارجه. المهم هذا هو بونبون ديالنا ساهل، يعني ما عندك شي 5 دقائق كتعدل كلشي فيه. دابا غنعملو congelador وغادي نخليها تتثلج. ملي تشوفوا تثلج عاد ندوب الشوكولاتة ابيض، ندوب الشوكولاتة ابيض ونخلطو بها، يجي مزيون. ودابا بغيتي دابا نعملو في congelador. المهم البنات، هذا هو chocolate de postre، انا عاملاه sin azúcar، يعني هذا sin azúcar. عندي على حسب، عندي 23 حبه، غادي نقطع النص منه، غادي ندوبو وغندوب البيض، يعني انا النص كحل والنص بيض. شوفوا كيف غيجي هذا. انا عندي sin azúcar. علاش عاملها sin azúcar؟ كيكس فيه غير queso وكيكس صافي، يعني ما فيه حلاوة فيه والو، اصلا كيكس حلو. و queso اللي عملت له queso sin grasa. انا حيتاش الزوج ديالي ما نقدرش ياكل الحلاوه. بس انا كنفضل نعمل له هذا على حسب. هذا ماشي حلو، عادي، كيجي مزيون به طارطه. البنات، انا دوبت، عملت انا اللي غنعدل، غنهزها، هيدا نخليها شويه. هيدا. ¿Qué pasa, mi amor? بنتي ساهلين مزيونين. والله يعجبكم هذا الفيديو، والصحة والراحة. عملي like، abonner، و باش نعد لكم كل مرة نجيب لكم جديد ان شاء الله. السلام عليكم بنات.